بعد انتشالها من تحت منزلها المهدم، تقبع طفلة حديثة الولادة في أحد المستشفيات في عفرين بشمال سوريا لتتلقى الرعاية اللازمة. ولدتها أمها تحت الأنقاض، وتوفيت الأم لاحقا إذ كبدها آلام المخاض تحت الركام حياتها. خرجت الطفلة من وسط الركام في حالة صحية سيئة، لكن قبلة حياة أعطيت لها من قبل فرق الإنقاذ والأطقم الطبية ليتم إنعاشها ورعايتها. لم تصمد الأم لتسمية ابنتها التي أطلق عليها طاقم المستشفى فيما بعد اسم آية. بحدود الساعة 4 عصرا وصلتنا الطفلة مولودة تحت الأنقاض، عائلتها بالكامل متوفية وأمها متوفية أثناء ولادتها. وصلت بحالة طبية بحالة صحية مزرية، زرقة بالأطراف، ضعف بالتنفس، ضعف أكسجة، انخفاض ضربات القلب، يعني شبه ميتة. وجهنا فورا طبيب الأطفال الاختصاصي المشكور الدكتور هاني معروف، توجه فورا لإنعاشها ومتابعة حالتها. أفقد الزلزال تلك الطفلة الرضيعة عائلتها بالكامل، فلم يبقى لها أحد، ما دفع مدير المستشفى بأن يتكفل برعايتها هو وزوجته لتعيش معهم حياة دافئة تعوضها فقدان الأهل. أنا تكفلت فيها للطفلة. زوجتي مشكورة اجت بلشت ترضع الطفلة مع بنتي عمرها بحدود ال5 شهور، وصارت لأم بديلة عن أمها الشهيدة الله يرحمها، وصارت مثل فرد من عائلتنا. طبعا أنا أول ما شفتها يعني تخيلت بنتي محلها، وبلشت تتحسن يوم عن يوم على الرضاعة وعلى الاهتمام. حالتها الصحية بلشت تتحسن الحمد لله. من عائلة كاملة كانت آية العضو الوحيد الذي نجا، حيث أودى الزلزال بحياة أمها وأبيها وأشقائها الأربعة بعدما انهار منزلهم المكون من 4 طوابق. كانت آية تحت الركام، وحبلها السري لا يزال يربطها بأمها التي فارقت الحياة. ومن رحم المأساة كتبت لآية النجاة ليكون لها من اسمها نصيب.